نناقش خبرا أو حدثا بشرح أبعاده وتداعياته. تحياتي دكتور محمود، نرحب بك أولا. أهلا بك أستاذ علاء وشكرا على الاستضافة. أحييك ونحيي جميع الذين يستمعون إلينا في هذا اللقاء المهم. إذا لنبدأ دكتور محمود، مؤتمر دولي في الدوحة حول هذا الاستشراق وحضرتك الرئيس اللجنة العلمية فيه. حدثنا عن مدى هذا المؤتمر وأهمية هذا المؤتمر والضيوف في المؤتمر بشكل عام. تفضل. أولا مرة أخرى شكرا للاستضافة وتحية لكل المستمعين والمشاهدين. الحقيقة أن المؤتمر الدولي للاستشراق في الدوحة الذي سيعقد يومي 26 و 27 نيسان أبريل الحالي هو مؤتمر يعتبر الأول من نوعه في المنطقة، يتناول موضوع الاستشراق، وسيقام في الدوحة في دولة قطر تحت رعاية سعادة وزيرة التربية والتعليم العالي السيدة لولو الخاطر. وهذا المؤتمر يعني تم التحضير له بشكل كبير جدا من الجانب الأكاديمي والجانب التقني والإعلامي واللوجستي وغيره، وإن شاء الله سيعطي نتائج يعني مفيدة وإيجابية. المؤتمر هذا يتناول موضوع الاستشراق. نعم. ويركز على الاستشراق الجديد. نعم. لذلك إذا تسمح لي يعني أعطي كده صورة عن والاستشراق الجديد حتى نوضح موضوع المؤتمر. نعم. بعدين نتناول بعض التفاصيل. الاستشراق كما يعرف الكثيرون هو ظاهرة فكرية بدأت في الغرب الأوروبي حصرا، وكان الهدف منها أو بداية دراسة الدين الإسلامي بعد أن انتشر في العالم. وكان هناك الأوائل الذين درسوا المستشرقين الأوائل كانوا رجال دين مسيحيين يعني من الكنيسة. نعم. وكان هدف حقيقة هدف غير شريف كما يقال. كانوا يريدون أن يشوهوا الإسلام ويدرسون كيف يتصدون لانتشار الإسلام في العالم. ولذلك ارتبط الاستشراق في بداياته بالحملات التبشيرية اللي ظهرت في آسيا وأفريقيا. نعم. وأيضا هذا الاستشراق لعب دور في الغرب للتمهيد للاستعمار الفرنسي والبريطاني والهولندي في العالم، في الدول المشرقية عموما العربية والإسلامية. لكن تطور هذا الاستشراق وانتشر في العالم في الدول الأوروبية، وانتشر إلى أمريكا وإلى دول مختلفة. نعم. يعني وجابها أزمة كبيرة الاستشراق، لأنه الاستشراق يعتبر يعني ظاهرة فكرية. هو ليس علم. الاستشراق ليس له منهج، لأنه هو يدرس ظواهر متنوعة تماما. صحيح. مثل يدرس الدين ويدرس السياسة والتاريخ والاقتصاد والأدب. ولكل علم من هذه العلوم أو مجال معرفي له منهجيته وله خصوصيته. ومع تطور العلوم الاجتماعية والإنسانية والعلوم التاريخية والعلوم المختلفة تطورت بشكل هائل في القرن العشرين. الاستشراق يعني وجد نفسه أمام أزمة حقيقية. إما أن يسمي كل مستشرق نفسه خبير في الشرق الأوسط أو في خبير سياسي أو اقتصادي، ولم يعد يعني مصطلح الاستشراق لم يعد يعبر عن طبيعة عمل المستشرق. لذلك في عام 1973 في باريس كان هناك مؤتمر حول الاستشراق. قام المستشرقون واتفقوا أن يسموه مؤتمر حول دراسة بلدان آسيا وأفريقيا. يعني تخلوا عن مفهوم الاستشراق. وأحد المستشرقين الأمريكان مفكر أمريكي معروف مختص بالدراسات الإسلامية نعم. إسبوزيتو قال أنه أنا أتمنى ألا يسموني مستشرق وإنما باحث إسلامي. بعد هذا الاستشراق التقليدي الذي يعني دخل في أزمة، ظهر شيء جديد اسمه الاستشراق الجديد. الاستشراق الجديد في حقيقته هو استمرار للاستشراق التقليدي، ولكن بأشكال وصور جديدة. وهو أيضا استمر في خدمة أغراض سياسية وإيديولوجية. يعني نعرف أن مراكز الأبحاث الكبرى في الدول الغربية
هي تمول من قبل وزارات، من قبل الدول الحكومات، ومن قبل كبار شركات، نعم. يعني شركة روكفلر وغيرها. يعني أي أن هذه المراكز تقوم بتقديم تقارير ودراسات لجهات محددة بلقاء أموال. يعني باختصار الاستشراق الجديد يتابع مهمة الاستشراق القديم بأشكال جديدة. وأعتقد أكبر مثال موقف الاستشراق الأوروبي والغربي والأمريكي طيب. من الأوضاع في غزة. نعم. يعني في كتاريخيا تضامن. دكتور محمود نقدر نعم. نعتبر هذا المؤتمر بعد السبعين هو تاني مؤتمر اللي تضمن بيناته مؤتمرات؟ لا، هذا المؤتمر الأول من نوعه يقام في هون في المنطقة طيب، العربية. المستجدات في هذا المؤتمر، عن إذا حدثنا فيه عن شيء. يعني هذا المؤتمر هو سيضم أكثر من 120 باحث من أكثر من 50 دولة، من الصين ومن الهند ومن آسيا الوسطى ومن أوروبا الشرقية، من روسيا ومن أوروبا الغربية وأمريكا ومن الشرق الأوسط ومن يعني دول عديدة جدا فعلا. والمستشرقين أو المشاركين يعني ينتمون لمدارس استشراقية مختلفة. يعني سيكون هناك حوار واسع، يعني حوار سؤال حضاري. ما اقطف يعني حديث المستشرق، يعني احنا عم بيصير استشراق عند صار بفرنسا، دولة عم تدرس الشرق الأوسط. بلى حاليا عم بيصير بدوحة. فهل الضيوف هل هم من الغرب مستشرقون أم يوجد أيضا من درسوا الاشتراك من المستشرقين الذين درسوا الاستشراق؟ نفوت بالمصطلحات شوي. نعم، صح. هو تاريخيا البداية كان الأوروبيين فقط هن اللي كانوا يدرسوا الشرق، ثم تطورت. تعرف أنت في أوروبا يعني كان هناك موجات من البلدان العربية والإسلامية الذين وفدوا إلى الدول الأوروبية وأصبحوا جزء من المجتمعات الأوروبية. وهناك باحثين كبار من أصول عربية وإسلامية ومشرقية يعيشون في أوروبا وكتبوا عن الاستشراق، ومنهم أبرزهم إدوار سعيد نعم. الفلسطيني الأمريكي الذي كتب كتاب بعنوان أورينتاليزم الاستشراق، وهو كتاب فضح الاستشراق، يعني فضح عيوب الاستشراق في الغرب. وبالتالي الآن وخاصة مع تطور التكنولوجيا والإنترنت، لم يعد الغربي عندما كان يقول سابقا قبل 200 عام أنه هو مستشرق، معنى ذلك هو زار البلدان العربية والإسلامية ويعرف أشياء لا يعرفها الآخرون، ويكتب كتب عن ذلك، عن رحلاته. الآن المستشرقين مثلهم مثل غيرهم، يعني الكل يعرف من الإنترنت. تستطيع أن تعرف الشرق أحسن من المستشرق. بالتالي يعني هون الموضوع هذا أثر أيضا على موضوع الاستشراق. أصبح الاستشراق هو ملك للجميع، للشرق والغرب، وليس حصرا على المفكرين الغربيين الذين يريدون أن يدرسوا الشرق. يعني المؤتمر ربما سي لقاء تاني بعد ما ينعقد إن شاء الله بعد 10 أيام وشوف نتائجه. بدنا نحن ننتقل لجزء مهم كمان في حضرتك. بديت بشيء اسمه الاستشراق الروسي، وكتبت كتاب عنه، راح نحكي في الجزء الثاني عن هذا الموضوع. ولكن قبل أن ننهي هذه النقطة، في هكذا هل مفهوم الاستشراق بشكل عام يمكن أن نقول تغير كوجهة سياسية؟ يعني صرنا نشوف باللوحات قبل كانت تفرجي أنه الشرق عبارة عن جنة خيالية مثل ألف ليلة وليلة. هل هذا حاليا بدأ لدى حسب اطلاعك لدى المثقفين الغرب أو بهذا المؤتمر تحس بأنه تغيرت هذه اللهجة، هذه الفكرة؟ هو الموضوع يعني هون طويل وشائك. يعني بدايات الاستشراق في فرنسا مثلا كانوا يتحدثون عن الأدب والأساطير وعن المرأة في العالم الشرقي، وبعدين دخلوا في موضوع الدين والإيديولوجيا وتطور الموضوع. في العصر الحديث طبعا احنا الاستشراق مر بظواهر خطيرة مثل المركزية الأوروبية التي تقول أن العالم الشرقي شعوب شرقية متخلفة وليست ذكية أو قليلة الحركة والحيوية، وتحتاج لأن يأتي الأوروبيون ويسيطرون على هذه الدول. ومن هنا ظهر مفهوم الانتداب. الانتداب هذا مفهوم استعماري صحيح. مبني على فكرة استشراقية. نعم. لكن الآن تغير كثيرا هذا الأمر
الآن الهيمنة الغربية تأخذ أشكال ثقافية واقتصادية، ولكنها مبنية. الاستشراق من حيث الجوهر لم يتغير، بقيت أهدافه نفسها، نعم. لكن بأشكال جديدة، أشكال أحيانا تبدو مثلا يغطوها بموضوع الديمقراطية أو بموضوع حقوق الأقليات أو بمواضيع أخرى، هذا أو مهم هذا التصحيح، هذا أو التوضيح أكثر. الحداثة أو الدولة نعم. القومية أو الوطنية. هذه كلها مظاهر في قلبها يأتي والدليل، وأكبر دليل، الاستشراق الغربي يصمت، معظمه طبعا. هناك مفكرين يعني أحرار في أوروبا أعلنوا تضامنهم مع الشعب الفلسطيني، لكن هناك مستشرقين أوروبيين وأمريكان يعتبرون ما تقوم به إسرائيل حق مشروع. يعني أين الاستشراق؟ أين الفهم صحيح. المنطقي لقضايا الناس والشعوب في الشرق؟ يعني هذا مثال ساطع على أنه الاستشراق هو ما زال يحافظ في جوهره على النظرة أحيانا العنصرية الاستعلائية، مع كل أسف. الانتقاص من الآخر، يعني موجودة للأسف يعني. موضوع كما قلت متشعب. لنأخذ فاصل قصير ونبدأ بالقسم الثاني دكتور محمود. أكثر قربا، برنامج سياسي يناقش خبرا أو حدثا بشرح أبعاده وتداعياته. أهلا بكم متابعي راديو فجر في هذا الجزء الثاني من أكثر قربا، وسنناقش مع الدكتور محمود حول الاستشراق الروسي. نسأله، نرحب بك مجددا أستاذ محمود، الدكتور محمود. أهلا. يعني في شيء طبعا، يعني الدكتور محمود، يعني مثل ما قلت عادة نعرف أنه هناك استشراق وهناك استشراق غربي، عادة هذا اللي بنعرفه، أنه في هناك استشراق على الغرب. وإذ طلع لنا كتاب حلو وجميل من سنتين عن الاستشراق الروسي والعالم الإسلامي، ربط حلو. هناك عدة كتب، يعني من فترة كان هناك بعض الكتابات يمكن حاليا إبراهيم كالن الآن المستشار الأمني عن الغرب والشرق، درس فيه الاستشراق ووضع كل الكتب، ولكن تناول علاقة الغرب. ولكن من تناول الشرق الروسي أو الاستشراق الروسي هو الدكتور محمود حمزة. نسأله هذا الكتاب، واللي أخذ جهد منك طويل، يعني عقدين تقريبا، والدافع. تفضل. شكرا. فعلا الحديث عن الاستشراق الروسي أمر يعني منطقي وضروري، لأنه الاستشراق الروسي بالرغم من أن هناك مدرسة عريقة في الاستشراق الروسي عمرها أكثر من 200 عام، نعم. لأنه في الغرب وفي العالم كله هناك تجاهل تام لدور المستشرقين الروس، وهذا طبعا ناتج على خلفية الصراع الإيديولوجي بين الغرب والشرق، يعني بين الاشتراك الرأسمالية والشيوعية. ولكن صحيح. الاستشراق الروسي ليس له علاقة بشكل عام بالإيديولوجيا، هو استشراق علمي ومنطقي، له في جزء منه سياسي فعلا، ولكن حتى الجزء السياسي هو لا يطرح أهداف استعمارية مثل ما جرى في الدول الغربية. وأنا باعتباري باحث في تاريخ الرياضيات العربية في القرون الوسطى، وهذا مرتبط بالاستشراق طبعا والاستعراب. الروس بالمناسبة يفضلوا مصطلح الاستعراب، لأنه الاستشراق هم جزء من الشرق، روسيا تنتمي إلى أوراسيا اللي هي أوروبا وآسيا، نعم. بالتالي هم يفضلوا مصطلح الاستعراب. والاستعراب الروسي مدرسة غنية جدا في من بداية القرن التاسع عشر، بدأت بشكل جدي، علما بدايتها تعود إلى بداية القرن الثامن عشر مع الإمبراطور بطرس الأول، الذي أول من أمر بترجمة القرآن الكريم إلى اللغة الروسية لأول مرة بتاريخ روسيا. ثم بدأوا في تدريس اللغة العربية وفي بعض الجامعات والمدارس مع الإمبراطورة كاترينا الثانية، وظهر مستشرقين كبار في روسيا، مثل نذكر أهمهم كراتشكوفسكي وبارتولد. كراتشكوفسكي كان من الذين يعشقوا اللغة العربية والأدب العربي نعم. والتاريخ والجغرافيا، وله مؤلفات في غاية الأهمية مثل مع المخطوطات العربية
وله مؤلف ضخم عن المؤلفات الجغرافية العربية، لا يوجد له مثيل حتى باللغة العربية. والاستشراق الروسي بشكل عام كان منصفا للحضارة العربية والإسلامية، لم يكن سلبيا كما كان في الغرب حقيقة. مهم. ومدرسة الاستشراق الروسي التي موجودة في سان بطرسبورغ إلى اليوم تدرس المخطوطات وتدرس الأشياء التاريخية واللغوية والاجتماعية، وتعالجها بطريقة موضوعية غير متحيزة أو غير عدائية. هناك جانب آخر، استعراب العلمي في روسيا، الذي درس من خلالها عشرات العلماء الروس، درسوا المخطوطات في الرياضيات والفلك والميكانيكا، ونشروا كتبا وترجموا مخطوطات. يعني هؤلاء بكل أمانة قاموا بهذا العمل. باعتباري أنا عملت في موسكو في أكاديمية العلوم الروسية نعم. في معهد تاريخ العلوم والتكنولوجيا، وهو أكبر من أضخم المعاهد في العالم في تاريخ العلوم. فقررت أن أكتب هذا الكتاب عن الاستشراق لأنه أردت أن أعرف القارئ العربي بهذه الصفحة يعني الغامضة أو المخفية عن الناس. لأنه ليس من العدل أن نجد عشرات ومئات الكتب عن الاستشراق، خاصة في المنطقة العربية، نعم. وكلها تتحدث عن الاستشراق الألماني والفرنسي والبريطاني والهولندي والأمريكي، ولا يذكر الاستشراق الروسي. لذلك كتبت هذا الكتاب، وبالفعل يعني أخذ مني يعني أكثر من 20 سنة هذا نعم. الكتاب، وقت جهد كبير كبير. جهد وفترة زمنية طويلة دكتور محمود، يعني الفترة اللي تناولتها. طيب من نتائج، يعني أنت قدمت لنا بعجالة، نحن نتمنى اللي يقروا الكتاب خصائص وميزات واللي الاستشراق الروسي واختلافه يعني بشكل عام من الاستشراق الغربي هذا، نعم. واعطيتنا امثله يعني سريعه وكثير مهمه. نعم. بالنتاج التوصل، يعني هل يعني كان في مفهوم خاطئ لدى العرب او لدينا عن الاستشراق الروسي؟ ممكن هذا صار تصحيح، ولا ما كان عنده تصور ابدا؟ يعني بالنسبة لي أنا ما كان أفكر بهالطريقة، يعني في أدباء روائيين نقراهم نحسهم قريبين منا، ما كنا نفكر أنه ممكن يكونوا يعني بنفس أنه غربيين، يعني نعتبرهم شرقيين. إيه يعني أنا اطلعت على عدد كبير من الكتب والدراسات حول الاستشراق في العالم العربي لباحثين كبار ومعروفين. أغلبهم تحدث عن الاستشراق الروسي، يعني تطرق إلى الاستشراق الروسي بطريقة سلبية، وربطها بالشيوعية، نعم. أنه الشيوعيين معادين للدين وانتهى الأمر. هذا طبعا إجحاف، وهذا منطق غير علمي وغير سليم حقيقة. حتى بالفترة الاتحاد السوفيتي، في فترة الشيوعية، المستعربين الكبار مثل كراتشكوفسكي لم يسمح بتسييس الاستعراب. لا، هناك كان في محاولات من القيادة السوفيتية أن الاستشراق يخدم أغراض سياسية مثل الاستشراق الجديد في أوروبا. نعم. وفعلا هناك معهد دراسات شرقية في موسكو إلى اليوم هو يعمل، وهو يقوم بدراسات معاصرة سياسية واقتصادية، ويقدم ويقدم تقارير للجهات الحكومة الروسية. هذا له فعلا أبعاد سياسية. لكن بشكل عام هناك يعني تعامل موضوعي. في العالم العربي، تعرف، قلت أن من جهة هن العداء للشيوعية جعلهم يشوهون سمعة الاستشراق الروسي، ومن جهة أخرى في بعضهم يعني كتبوا شوي عن الاستشراق الروسي بطريقة سطحية. ممكن يعني هو نعتبر لا يعرف اللغة الروسية ولم يعش هناك، نعم. وكتب أشياء أحيانا في أساطير وخرافات يعني كتبها. على كل حال، هذا الاستشراق الروسي يعني يجب أن نتعامل معه بصدق، نكتب إيجابياته وسلبياته. يعني أنا لست متحيز مثلا للاستشراق الروسي، لكن أنا أعرف أنه يختلف جذريا عن الاستشراق الغربي. طيب في سؤال يعني قد يكون أكاديمي أو تقليدي، ولكن مهم بالنسبة لي. يعني التحديات يمكن نعتبر هذه جزء من التحديات اللي وجدت قدام كتابة هذا البحث أو هذا الكتاب،
والمنهج العلمي الذي اتبعه الدكتور محمود حمزة بيهمني كتير، خصوصا اللي عم يتابعنا واللي عنده دراسات أكاديمية وعم يهتم بالموضوع. تفضل. هل وضحت الصورة؟ لا لا عفوا والله ما انت يعني ما فهمت عن المنهجية تقصد؟ يعني المنهج العلمي اللي استخدم، يعني اتبعه الأستاذ مصادر يعني هي غربية شرقية وكذا، وهل نعتبر من التحديات اللي كانت تواجهك في هذا الكتاب؟ اوكي. لا أنا ما لم أعاني بكتابة الكتاب، لكن أنا يعني ليش أخذ معي يعني ليش استغرق وقت طويل الكتابة؟ لأنه أنا نفسي في كنت تاريخ. باحث نعم. على مدى 20 سنة، كنت باحث في تاريخ العلوم العربية في القرون الوسطى، وهذا الكتاب تضمن في جزء من الكتاب تضمن أبحاثي العلمية الخاصة بي. هذا أيضا أحد أهداف تأليف الكتاب، نشر بعض الأبحاث المتعلقة يعني بمواضيع الاستعراب العلمي خاصة، والتي لم يكتب عنها أحد نهائيا، الاستعراب العلمي في روسيا. فلكن أنا أيضا اعتمدت على مراجع طبعا روسية وعربية وأوروبية أمريكية. أنا تطرقت نعم. لهذه المراجع وبينت كيف أن هناك يعني نظرات مختلفة لموضوع الاستشراق، لموضوع الحضارة العربية والإسلامية التي هي موضوعي الرئيسي يعني من العلوم العربية تصورك وتاريخ هذا الفهم دكتور محمود العربية. نعم، نعم. هل هذا تصورك هذا الفهم يعزز الحوار فيما بيننا ونفهم ما بعضنا البعض يعني؟ والله أنا يعني أنا أتمنى ذلك، وأعتقد أن هذا جزء من يعني أنا كإنسان كسوري، كعربي سوري، يعني أنا عندما أكتب هذا الكتاب عن الاستشراق الروسي، هذه رسالة للروس أيضا بأننا نحن نتحدث عن إنجازات العلماء الروس بطريقة عقلانية وبطريقة يعني أمينة، مثل ما أنتم تكلمتم عن الحضارة العربية، اللغة، الأدب، التاريخ، الجغرافيا بطريقة يعني موضوعية. نحن أيضا نبرز هذه، والأهمية الكتاب تأتي أنه مكتوب باللغة العربية وانتشر بشكل هائل. يعني أنا اتصل في أحد صحيح. كبار الكتاب في الاستشراق من المملكة العربية السعودية، رجل معروف يعني لا نذكر اسمه حتى ما، لأنه حديث خاص بيننا كان، فهو قال لي أن أنت فتحت لنا نافذة على الاستشراق في الدول الشرقية أو الدول، لأنه نحن صحيح. لم نحكي عن الاستشراق الروسي، كل شيء منتشر عنا هو الاستشراق الأوروبي الغربي الأمريكي فقط نعرف ذلك. فإذا هذا قد يفتح نافذة يعني اللي هنا ليجري حوار بين الاستشراق الغربي والاستشراق الشرقي، إذا جاز التعبير يعني. نعم. الحديث طويل، بدنا نختم، ولكن يبقى في ذهني عندي هيك يعني هي بالأخير. الدكتور حسن حنفي رحمه الله يقول فتح باب اسمه الاستغراب، أن نقرأ المستغربين. فهل يمكن أن نقول هذه يعني فهم الاستشراق هو نوع من النوع أنه نفهم عقليتهم، طريقة تفكيرهم باتجاه، وبالتالي بالمستقبل راح تكون لنا دراسات عن الغرب وعن الروس وعن المستغربين، يعني الاستغراب اللي قصده حسن حنفي. نعم. دكتور حسن حنفي فعلا طرح فكرة الاستغراب كمقابل للاستشراق، أنه علينا نحن العرب والمسلمين والمشرقين أن ندرس العالم الغربي، ولكن هي مهمة طبعا صعبة كثير، والاستغراب يعني عمليا هو موجود. يعني هناك مئات الباحثين العرب والمسلمين والمشرقين يقومون بدراسة الاستشراق الغربي ودراسة العالم الغربي، يعني يكتبون عن التاريخ والمجتمعات الأوروبية بشكل واسع. وهناك أيضا كما أنا قلت سابقا هناك باحثين من أصول مشرقية يعيشون ويحملون جنسيات أمريكية وأوروبية، وهم يشاركون في دراسة الغرب ويقدمون صورة عنه للمشرق. يعني عمليا أنا بتقديري أن الاستغراب قائم موجود، ولكن بدون أن يسمى استغراب، لأنه الاستشراق نفسه تخلوا عن المصطلح. فنحن الآن لسنا بحاجة لمصطلح الاستغراب، لأنه مضمونه الذي نريده موجود على أرض الواقع. طيب بدنا نختم. بنشكرك على هذا اللقاء، يعني أخذ منا هو الثمين
إذا في لك رسالة للجمهور أو رسالة من خلال كتابك، يعني كثير مهم هذا الكلام نختم فيه. تفضل. يعني أدعو طبعا خاصة الشباب للاطلاع على ما قام به المستشرقون بشكل عام، يعني اتجاه حول منطقتنا وحول تاريخنا وحضارتنا، ومنها الاستشراق الروسي لأنه كان معتم عليه فعلا، محارب. وأتمنى التوفيق للجميع، ونتمنى أنه تكون سوريا بخير. إن شاء الله. شكرا دكتور. تحياتي أكثر دكتور. قطب، برنامج سياسي يناقش خبرا أو حدثا بشرح أبعاده وتداعياته.